بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. إن شاء الله اليوم وصلنا للحلقة رقم 6 اللي غيكون المدخل ديالها كيتكلم على كيفاش ندخلو ولا نانسيريو واحد ليماج شوية، نقدروا نامبورطيو فيشي بي دي اف، وكيفاش نقدروا ندخلو ان دي دبليو جي. غنتبعوا المراحل ديال نفس البروجي. عندنا واحد البروجي هنا اللي كونستركسيون. دونك هاد البروجي هذا انا حاولت نكونفيرتيه ثلاثة ديال لي فورما، سوا فيشي بي دي اف. ونشوفوا الفيشي بي دي اف. فوالا، فيشي بي دي اف ديال نفس البروجي، فيه دي كوتاسيون، فيه دي ديمونسيون. غنشوفوا كيفاش ندخلوه للارشيكاد، وغادي نشوفوا كيفاش نانسيريو ايماج اللي حتى هي من نفس الملف، ونقدروا ديك الساعه نرسموا عليها ونتبعوا عليها. ولا عندنا ان فيشي اوتوكاد ديال نفس البروجي. اذا نتوكل على الله، نبداو المرحله الاولى. بالنسبه الا كان عندنا ايماج وبغينا ندخلوها في ارشيكاد، دراغ اند دروب في ارشيكاد وحطها الوسط، وكنحاول نمسح لي نيفو ديالي اللي كاينين هنا. تاك، سيبريمي بوين دو في، سيبريمي. ناخذ لا فوتو ديالي ونحطها هنايا. ساعه يمكن لك تدخل وتشوف لي ديمونسيون. هنا ما كيبانوش لي ديمونسيون، ما عنديش العبار، يعني ملي خدينا اللقطه ديالنا ما كيبانوش لنا العبار. نقدر نرجع لوطوكاد ونشوف الكوتاسيون اللي عندي هنا. عندي 2 متر 20، 2 متر 30. دونك نعاود نرجع للارشيكاد ونحاول نميزوري هاد الديستونس هذا. باش نميزوري بخط لين، نشونجي لا كولور دو لين، ناخد الغوج، ناخد بوين من هنا ونمشي 2 متر 30. فوالا، ونحاول نقطع هاد الخط هنا باش يبقى عندي الروبير، من بعد نسالي نحيدو. دونك هاد لا ديستونس من هنا لهنا فيها 2 متر 30، ومن هنا لهنا لاحظوا ليماج انها صغيره. كيفاش غادي نقدر نديمونسيوني هاد ليماج ونكبرها باش تولي بنفس ليشيل؟ نجي لهنا وناخد لوتي غوديمونسيوني. فوالا، غوديمونسيوني، وتخلي كلشي مكوشي épaisseur 2000 éléments bibliothèque toutes les entrées de texte ou toutes les flèches et marques. نقول له فاليدي اوكي. هنا كيبان لك لا سيليكسيون على ليماج، يعني تاخد بوين دو روبير من هاد البوين وتمشي للدوزيام بوين اللي هي فين واصله 2 متر 30، وتحاول تكبرها حتى لعند 2 متر 30. كونترول زد، نعاودها نسيليكسيوني ليماج، ندخل نقول غوديمونسيوني اوكي. ناخد البريمير بوين ونمشي من عند البوين حتى لعند بوين، ونقول فوالا هنا ليماج ديالي ولات في نفس العبار. الا بغيت نتيقن، عندنا لوتي ديال ميزوري، يمكن لي نميزوري به، نكليكي عليه وندخلو نميزوري من هاد لابارتي حتى لهاد لابارتي 2 متر 30. فوالا، كتبان لكم في لافيشور 2 متر 30. دونك هذه الطريقه الاولى باش نانسيري ايماج. غادي نشوفوا التكنيك الثاني باش نانسيري فيشي بي دي اف. نجي دراغ اند دروب في ارشيكاد ونحط هنا الفيشي ديالي بنفس الطريقه انني كنشوف الفيشي ديالي بنفس التكنيك. نشوف هنا واش خرجوا اليشيل ولا لا. سيليكسيوني لو بلون ديالي ونمشي نجيب لوتي ديال ميزوري ونميزوري من هنا حتى لهنا. فوالا، سي 2 متر اي كالك ناقص. اذا نعاود نرجع ناخد بولي لاين هاد المره، ناخد بولي لاين نرسم ديفيرون، ناخد البوين ديالي من هنا ونمشي ديريكت ونقول له 2 متر فيرغول 30 ونحبس. فوالا، ستوب. فوالا، هذا هو المشكل اللي عندي، ان لو بلون واخا انا خرجته بي دي اف ما خارجش مزيان. ناخد هنا نقول له اوكي، ناخد البوين ديالي من بوين دو ديبار بوين داري ونفيكسي هنا. فوالا، ها هو كنشوف مازال خصو يتقاد شي شويه، نعاود نرجع اوكي. ناخد البوين دو ديبار بوين داريفي. هنا ما عمرك ما تكون اكزاكت، ولكن تحاول ان يكون الامر ديال الديسان ديالك يكون مضبوط. سيليكسيوني حتى لهنا سي بيان. رانا نشوفوا الامر الرابع الثالث اللي هو كيتكلم على كيفاش غادي نجيب فيشي اوتوكاد. نمشي لنفس الدوسي ونجيب فيشي اوتوكاد، دراغ اند دروب ونحط هنا في ارشيكاد. طاك، ونتسنى. هنا كيقول لي الفيشي غوسيي راه محلول في اوتوكاد. اذا انت اوبليجي باش تسد الفيشي في اوتوكاد. نو، مفروض عليك تسد الفيشي ديال اوتوكاد غوسيي. هنا كيسولني كيقول لك انت باش غادي تامبورتي هذا الفيشي. هنا ديفينير لا فالور دونيتي دو ديسان دون ارشيكاد، يعني هاد الديسان اش من يونيتي غادي يكون بها. واش هنا غادي يكون بالبوس ولا بالمليمتر ولا بالمتر؟ حنا مازال ما عرفناش الديسان ديالنا باش مرسوم.
غنفرضوا مثلا انا غنقول له 1 متر، لان بزاف الدراري كيجي كيكليكي بلاصي ونحطو الديسان ديالنا. فوالا الديسان ديالنا كله ديال اوتوكاد جا مزيان سي بيان. رانا نديرو كوطاسيون هنا ونشوفو هادشي كيفاش دخل. طاك مازال متكلمناش على كوطاسيون، كنحاول نخدم بلي زوتي. فوالا اذا البروجي ديالي بالمتر. علاش؟ لان في اوتوكاد خاص بزاف الدراري يفهموا هاد المساله. اوتوكاد هو واحد بحال الورقه وستيلو، يعني انت ملي كترسم فيه، ملي كتكون كترسم في الورقه ما كتقولش ليشيل، حتى كتسالي الديسان ديالك عاد كتكتب في الجناب ولا في الكارطوش كتكتب ليشيل ديالك. نفس المساله انك دائما في اوتوكاد كتجي تقول له فورما كونترول دي زونيتي. كونترول دي زونيتي هي اللي كتحدد لو بروجي ديالك باش مرسوم. لاحظ هنا اشنو قال لي هنا، قال لي بوس. هذيك الشيء علاش ملي انا بغيت نانسيري البلان ديالي من اوتوكاد ارشيكاد هو شاف هاد ليونيتي. لو قلت له انا البروجي ديالي راه خدام بالمتر غادي يشوف هو هاد ليونيتي وغيشوف ليونيتي اللي كاينه هنايا. ولكن فرضوا مثلا نقول له انا راه خدام بالسنتيمتر ولو بروجي هنا راه مخدوم بالسنتيمتر، اذا غيدخل بالسنتيمتر. ولكن هو لا، خاصك انت تضبط الوحده ديالك بشحال مرسوم. هاد البلان مرسوم في هاد لازون كيقول لك 2.3، ما كيقولش لك 230، كيقولش لك 2300 اللي هي اون مليمتر. الا هو السيد كيرسم بالمتر الارشيتكت ولا شكون هذاك اللي رسم البروجي خدام بالمتر، حيت كاين بزاف ديال لي زارشيتكت كاين منهم اللي كيخدم بالمتر، كاين اللي كيخدم بالمليمتر، كاين اللي كيخدم بالسنتيمتر. كل ارشيتكت عنده السيستم ديالو. بالنسبه لينا حنا ماشي مهم، انت غير خصك تعرف كيفاش تحول. الا جاك بالمتر انت كتخدم بالمتر وجاك بالمليمتر تردو للمتر، جاك بالسنتيمتر تردو للمتر باش تبقى خدام اليس. ودائما تيقن من هاد فورما كونترول دي زونيتي وتشوف لي زونيتي باش عندك البروجي. انا كنفضل انك تكتبها متر ونجي نقول له اوكي هنا لو بروجي ديالي راه مسجل بالمتر ومخدوم او ميم طون بالمتر. غنحاول نسد الفيشي وندخل الارشيكاد، نمسح هذا الفيشي هذا اللي جبنا ونعاود نمشي نقول له شوف الله يخليك سير جيب ليا داك الفيشي ديال اوتوكاد. ها هو اللي هو اصلا مرسوم بالمتر واللي مكتوبه فيه الوحده ديالو بالمتر. بغيت نجيب من هنا لي هذا داك ونمشيو معاه بنفس الطريقه. كليكي هنا فوالا. هنا لاحظوا الوحده انه قال لي راه الفيشي الى ديتيكتي لونيتي اللي مخدوم بها الفيشي في اوتوكاد. بزاف الناس كيكونوا كينساو هذه المساله، كنصحكم انكم ضروري تفيريفي الفيشي ديال اوتوكاد. الا كان مخدوم بالسنتيم كتب باللي السنتيم باش يدخل هنا بالسنتيم. غنقول له بلاصي باش يكون الديسان ديالي كلير انيت ما كاينش اشكال. فوالا ونفيريفي ونجي لهنا ونقول له البوان من هاد البارتي حتى لهاد البارتي شحال. فوالا 2 متر 30 ما بين اوتوكاد وارشيكاد. الحمد لله ان هاد المشاكل كلها تحلات في واحد الوقت قبل. حاليا ما كاينش مشكل، كيتفاهموا مع بعضياتهم في لي زاجور، كيتفاهموا مع بعضياتهم في الكوطاسيون، كيتفاهموا مع بعضياتهم في لي بلوك، كيتفاهموا مع بعضياتهم في الالوان في الخط. يعني اوتوكاد وارشيكاد حلوا المشاكل ديالهم في كنقولوا في الثمانينات 85 86. هاد الناس راه حلوا المشاكل ديالهم، ماشي بحال شي لوجيسيال جديد. كاين بعض الناس اللي كيخدم بطريقه اخرى، كيمشي كيقول له فيشي سبيسيال فيزيوني، كيجي من هاد الطريقه دي فيزيوني وكيمشي كيقلب على الدوسي ديالو. مثلا انا الدوسي ديالي عندي هنا في البيرو دوسي سميتو تيست فوالا دوسي سميتو تيست. كليكي ضروري تشونجي ليكستونسيون اللي كتقلب عليها اللي هي دي دبليو جي وكتلقى لو بروجي ديالك، تكليكي عليه تقول له اوفرير. هنا كيسولك كيقول لك فيزيوني الكونتوني ديال ليسباس موديل افيك ان في كورونت. مثلا اللي كان عندك وسط اوتوكاد كاينين دي في اللي كيكونوا ماشي في ليسباس دوبجي، كيكونوا في ليسباس دو بريزونطاسيون. هادي اوكي ممكن يعني انك تبغيهم حتى هما يجي، ولا ما بغيتيش قول له اوكي. وهنا كيسولك كيقول لك الفيشي ديالك واش غيجي في السونتر ولا ماشي في السونتر. حاليا ما كنتكلموش على هذه المساله ديال واش غيجيني الدوسي في السونتر ولا لا. الاهم حاجه هما هنا في هاد التراديكتور، لانه ستان كونفرتيزور كيقول لك ريغلاج، كيقول لك الفيشي. وهنا كيطلب منك انك تكري واحد النوفو، كري نوفو ماشين، واحد لا ماشين ولا ان كونفرتيسور. سميه بالطريقه اللي بغيتي، سميه مثلا ان ار ولا سميه بالطريقه اللي بغيتي. هذا سيتان بحال ان كونفرتيسور اللي كيدير العمليه ديال التحويل. غير هذا الكونفرتيسور ان اللي مطلوب منك انك تفيريفي لونيتي ديالو اللي هي مخدومه بالمليمتر. انت لو بروجي مخدوم في اوتوكاد بالمتر، اذا غتقول له فوالا انا راه خدمت بالمتر، اذا خصني ندخل الارشيكاد بالمتر. غتقول له هذا اوكي
وغتقول له هنا اونجستري. باش تكمل العمليه قول له فيزيوني صافي. وهنا كيبقى تابعك في يدك فين ما بغيتي تحط البلان. فوالا غنتسناوه يحول الخط ديالو. فوالا وغيجيونا الخطوطه بحال ديال اوتوكاد، بحال رسمت انا الخطوطه كلهم هنا. هاد التحويل هذا كيتسمى بحال انا خدمت بليلين، يعني بحال خدمت بليلين، بحال عندي هادشي كامل سو فورم ديلين. وهنا الا دخلت بالنسبه لي انني بحال طراسيت البلان، خدمت لين، خدمت بولي لاين، نفس الاوامر كنتعامل مع لي هاشور، كلشي بلوك. ويمكن لك انك دير الكوطاسيون وغادي تيقن باللي البروجي ديالنا الحمد لله جا مزيان، ما كاينش فيه مشكل. فوالا ونحاول ندير كوطاسيون من هاد النقطه، نجي هنا نقول له من هاد لابارتي حتى لهاد لابارتي 2 متر 30. نتمنى ان هاد الدرس يكون مزيان. غنحاول نحط لكم الفيشيات، ندير لكم واحد لو لين غتلقاو نفس هاد البروجي، غتلقاو ليماج، غتلقاو الفيشي بي دي اف. حاولوا تاخذوهم، حاولوا تطبقوا عليهم بالطريقه الاولى، حاولوا تطبقوا عليهم بالطريقه الثانيه. كان شي سؤال صيفطوه ليا نجاوبكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.